ليش داير ظهرك انت؟ لف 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 لف. هسه يا محمد نعم. حطيت BNC عندك؟ في BNC بس شوي. حتطلع اول شيء لوجين. هاي مش وصلتني هسه. حنطلع بعدين بايش؟ بعدين مونتاج. مونتاج. بعدين حتطلع لوجين، بس ارجع من المونتاج حتكون مين موجود عندك؟ سوا اول شيء صح؟ دعاء، بعدين SD حلا، بعدين ترنيم، ترنيم حلا، بعدين نغم. يعني ترتيبك؟ ترنيم حلا، ترنيم حلا، بعدين نغم، بعدين لجي، لا بعدين لجي، بعدين لجي. okay؟ دعاء حلا ترنيم لجي. يا عم ركزوا معي شوي. دعاء ترنيم على الترتيب اللي بعثت لي اياه. الشاكوش كسرت روسها فيه من جد. دعاء ثم ترنيم بطلع بعدين كانت حلا، بعدين نغم، بعدين لجي. ايوه خلص. بدي ارقمكم عشان الارقام عندك، خلص الارقام عندك. okay؟ 1 2 3 3 4 4 5. انا قديش؟ انت الاول، انت رقم 1 first. طب بتعرف هي تحت ايش هي؟ بتعرف ممكن هون؟ لا عن جد عن جد عجبك. شفت كيف؟ عجبته. ابدا الحلقة؟ لا لا. ابدا الحلقة انا ولا انتم؟ لا ابدا انت. انا. مين ابدا الحلقة؟ انت. اليوم عمو له الأولوية. صح عمو الك. نبدا؟ أصدقائي الحلقة 12 الموسم الثاني، 60 من الموسمين، نبدا البرنامج. cut.